سلام خاوتي، ان شاء الله تكونوا bien. Voilà، راني حبيت نصور لكم شوية وين راهي تسكن بنت خالي هنايا في فرنسا. Voilà، شوفوا واحد ال calme، واحد كيما يقول ni les bus هنايا ni rien، كل واحد ب la voiture تاعو، كل واحد بطوموبيل تاعو. الماشينه هي عقبت من هيك. Voilà، بلاصة ما شاء الله، شوفوه بلاصة ما شاء الله، عندهم portail، عندهم كلش، يعني كلش calme، كلش calme خاوتي. دوك نخرجوا تاني، مازال نكمل شغالاتي، راني نستنى في عروسه تاعها تجي، هي تسكن في الاخر، عروستها تجيب طوموبيل تاني ونروح نكملوا شغالاتنا ان شاء الله. غدوه ان شاء الله ندخل للدار. الى راني حكمت البي تاعي، نركب على 5، 5 6:30 هكاك، نوصل على 7 البلوه، ساعة في الطريق، ساعة وربع هكاك. Voilà خياتي، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا ملاح، ان شاء الله في صحة جيدة. Voilà، هكاك والله مازال ما demandاوني الكواغط اخرين، لازم نروح ونرجع واحدة 15 يوم هكا، نرجع باش نروح لبابا déjà ونفوت منايا نرجع ال consulat، ومن بعد نركب عند بابا، نروح عند بابا تاني، نزيد نقعد 15 يوم عند بابا هكاك ولا 20 يوم ونرجع ان شاء الله. D'accord، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة خاوتي. هذا ما كان. شوفوا خواتاتي، بنت خالي راهي طيب في العشاء في الفطور. واش ديري بنت خالي؟ هذه جلبانه بالدجاج والقرنون. والقرنون، ومن بعد نزيدو لها شوية تاع حشيش مقطفه. Les épices et tout. ومن بعد كي نزيدو نديرو le poisson هنايا، راني نعاودو نشوفو la recette كيفاه. Voilà، راهي cuisiner بنت خالي. مع الشغل. Voilà، مع الشغل. هذه هي، دوك نديرو شوية شلاضه ونخرجوا. تحبس بصح. Voilà، هاي وين تسكن، هاوك voilà كوزينتها هذيك، voilà والزنقه هايك. C'est un quartier très calme. هكذا قلت لهم درك شوفوا ال quartier لا يبارك، très calme وهايل. وين هنا تسكني فاطمة؟ هذه غاني. غاني. Limite Orancy، Orancy. Orancy، تسكن في غاني le Rancy. Voilà، le petit Rancy. Le petit Rancy، mais قريبه لباري، ماهيش بعيدة la gare. دقيقة. L'autoroute دقيقة وصلوا عندي جابوني. Voilà خاوتي، على بالي تستناو ندير لكم الماكلة، الله غالب مانيش في داري، بصح راني درت لكم واش دارت بنت خالي اليوم. هاي واش دارت. Voilà، قالت لكم ن partage avec vous. Voilà، هادي son régime، الماكلة تاع الريجيم. Voilà، ما ناكلوش كاع والله العظيم. Voilà، حنايا diabétiques، donc لازمنا شوية نديرو ريجيم. نديرو البارح فطرنا برا، راني عقبت لكم. ساعة ساعة نسخفوا. ساعة ساعة والله يسخف واحد. Voilà خياتي، نخليكم يمالا بسلامة مع كوكوطة تاع بنت خالي واش دارت. طنجرة. طنجرة، الله الله، هي الجزائرية d'accord، وزادت في الجزائر et tout. Voilà، وقبيلية تاني مبجاية. نخليكم بسلامة خاوتي. في الامان.